السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله عز وجل: والفجر وليال عشر. ما هي المراد بتلك الليالي؟ في البيان النبوي لهذه الآية قال النبي صلى الله عليه وسلم: الليالي العشر هي ليالي الأضحى، هي أضحى عشر الأضحى، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. والأيام في فضلها تنقسم إلى ليالي ونهار، فأفضل النهار هي 10 ذي الحجة، لأن فيها يوم عرفة. والليالي أفضل الليالي هي 10 الأواخر من رمضان، لأن فيها ليلة القدر. النبي صلى الله عليه وسلم يبين لنا فضل هذه الأيام وفضل العمل فيها، فقال: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام. كل عمل صالح تقدمه في هذه الأيام فإنه يفضل عن بقية أيام السنة. الأعمال الصالحة يا أحبة تنقسم إلى قسمين: عمل صالح لازم لك، نفعه يعود عليك فقط، أجره لك فقط، وعمل صالح متعدي، وهذا أجره يعود عليك ويعود على غيرك، وهذا عند الله عز وجل أحب وأقرب. ولذلك هذه الأيام نحرص على الإكثار من الأعمال الصالحة المتعدية لننال الأجر، ويكون الأجر مضاعف وأجر لنا ولغيرنا. سأقف لكي لا أطيل عليكم مع عملين صالحين متعديين وعملين صالحين لازمين. العمل الأول الصالح المتعدي، يقول الله عز وجل: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا. الدعوة إلى الله عز وجل من أفضل الأعمال الصالحة المتعدية. السؤال: في يومك كامل ما هو مقدار الدعوة إلى الله عز وجل في برنامجك اليومي؟ والدعوة إلى الله عز وجل على قسمين: دعوة غير المسلمين إلى الإسلام، ودعوة المسلمين للأعمال الصالحة التي تزيد في إيمانهم. يا أحبة، نتفقد من حولنا كم من العمالة من هو فرصة ذهبية قد أتى من بلاده وهو كافر لتكون دليل إلى أن يدخل هذا الإسلام، فيكون كل عمل يعمله في ميزان حسناتك حتى يلقى الله عز وجل. ما هو حتى تموت، بعد ما تموت حتى يلقى الله عز وجل هو. يا أحبة، كنت ماشي في الطريق إلى أحد الأقارب، وإذا بهذا الرجل من إحدى الجاليات العربية يريد أحد يوصله، ركب معي في السيارة. فسألته، قلت: تحفظ الفاتحة؟ الرجل عمره من 20 إلى 30. قال: وش هي الفاتحة؟ قلت: سورة الفاتحة التي تقرأ في الصلاة. ابتسم وخجل وقال: ما أعرفها. قلت: أنت إذا كبرت وصليت إيش تقول؟ قال: أقول سبحان الله، الحمد لله، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. عمره 20 سنة فأكثر. كم من حولنا من العمالة ما يعرف يقرأ الفاتحة، يحتاج لك تجلس معه ولا تأخذ منك وقت فتحفظها الفاتحة، فكل ما قرأ الفاتحة في ميزان حسناتك حتى يلقى الله هو. أنت ممكن تموت بكرة ولا بعده. ما هو مقدار العمل الصالح في الدعوة إلى الله الذي نقدمه؟ هذه الأيام فرصة لتستمر طيلة أيام السنة، لكن فرصة أن تعلم شخص الفاتحة، فرصة أن تدعي غيرك إلى أن يدخل هذا الدين العظيم، فرصة أن تقدم من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجر من تبعه لا ينقص ذلك من أجره شيئا. إذن الله في الدعوة إلى الله. من الأعمال الصالحة المتعدية
والتي نحن بحاجة إليها في هذا الزمن، مع زيادة التعلق بالدنيا ومع زيادة الشحناء والبغضاء. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بخير لكم من الصيام والصدقة، بخير لكم من الصلاة والصيام والصدقة؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إصلاح ذات البين، ففساد ذات البين الحالقة. كم عمرك وكم أصلحت بين ذات بين؟ كم مرة قد أصلحت بين متشاحنين؟ عمل صالح عظيم. كم من الأقارب من نعرف أنهم بينهم من الشحناء والحسد والغل والبغضاء؟ إيش دورك تجاههم؟ ليش الصمت السلبي المخيف؟ يوم ترى الجار عدو لجاره وأنت ما بذلت ولا شيء بسيط في إصلاح بينهم. كم نعرف من حياتنا من ناس بينهم عداوة في العمل، أصدقاء، كم قدمنا من الصلح بينهم؟ إصلاح ذات البين من أعظم الأعمال التي يثيب الله عليها، لأن من أعظم القيم في هذا الدين اجتماع الكلمة. لن نؤتى إلا من تفرقنا، لن نؤتى إلا من العداء والشحناء التي بيننا. نسعى في إصلاح ذات البين، وقدم واجعل أول بذرة تفعلها في هذه الأيام، فهو من أحب الأعمال إلى الله عز وجل في هذه الأيام أن تصلح ذات البين. أما العملين الصالحين اللازمين، والتي من أعظم الأعمال تقدم في هذه العشر المباركة يا أحبة، ذكر الله عز وجل. ذكر الله من الأعمال الصالحة اللازمة، لكنها من أعظم الأعمال. النبي صلى الله عليه وسلم يقول: ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والورق وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: ذكر الله. فلنكثر من ذكر الله. وهذه الأيام التكبير، والتكبير ما بين مطلق ومقيد. فهذه الأيام التكبير المطلق، نحيي شعيرة التكبير. دخلت سوق كبر، دخلت عيادة كبر، ولا تؤذي بها رفعا بالصوت، وكن صوتك لين اللي يسمعك من حولك فتكون قدوة له. كبروا، الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. ومن الأعمال الصالحة اللازمة يا أحبة الصيام، ونتذاكر ونذكر ونربي أنفسنا وأبناءنا على الصيام في هذه الأيام. وأعظم هذه الأيام يوم عرفة، فهو يكفر السنة الماضية والسنة اللاحقة، فنحتسب الأجر في صيامه وننشر هذه السنة بيننا وبين أقاربنا لننال هذا الأجر. أسأل الله بمنه وكرمه لمن استمع هذا المجلس وحضر هذا الذكر، اللهم اجعل لهم من كل هم فرجا، ومن كل ضيق مخرجا، ومن كل بلاء عافية. يا رب لا تدع لهم ولا فيهم مبتلا إلا عافيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مهموما إلا فرجت همه، ولا مديونا إلا قضيت دينه. يا رب لا تدع لهم حاجة هي لك رضا ولهم فيها صلاح إلا عنتهم على قضائها، إنك ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.